تخيلوا كل الضحك اللي عشناه معه بطفولتنا، كل اللحظات اللي ما بتنتسى، صدق او لا تصدق، كلهم طلعوا بس من 15 حلقة. هل خطرة ببالك مستر بين هداك الوجه اللي بس تشوفه برجعك لأيام الطفولة، لأيام كان الضحك فيه بسيط ونظيف وبلا تعقيد، شخصية غريبة الأطوار بس كانت بالنسبة لك ملايين حوالي العالم، صديق الطفولة اللي ضحكنا بدون ما يحكي ولا كلمة. وبالرغم انه بنحس انه البرنامج كان معنا طول عمرنا وكأنه ما له نهاية، بس الحقيقة صادمة، كل اللي شفناه وكل المشاهد اللي بعدها عالقة ببالنا ما كانوا غير 15 حلقة بس. برنامج مستر بين كان موسم واحد حوالي 6 ساعات ونص، وانعرض بين 1990 و 1995، ومع هيك عمل شهرة ما بتصدق. وصلت نسبة المشاهدة وقتها ل 19 مليون مشاهد، وانباع ل 250 منطقة بالعالم، وصار واحد من أشهر برامج الكوميدية بالتاريخ. السر أن روان ما قدم لنا شخصية مضحكة بس، قدم لنا حالة إنسانية صادقة، شخص بسيط ساذج أوقات بس بيشبهنا ببراءته اللي ما بتتكرر، خلانا نضحك بلا لغة بلا حكي، لأن الضحك الحقيقي ما بيحتاج إلا إحساس. وهيك أثبت أنه التأثير مو بس بالكلام، وما احتاج يعمل 200 حلقة ليصنع المجد، 15 حلقة بس كانوا كافيين ليحفر اسمه بذاكرة العالم ويضل عايش بقلوبنا لليوم. وكان معكم مرهف، like ومتابعة، بأمان الله.